السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبنا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف هنا وألف خير يا رب. صباح الفل وصباح الهنا عليكم ان شاء الله بإذن الله. النهاردة عند الفراخ بتاعتنا كده عامل لهم وصفة جميلة كده. هو يعني اللي عنده اسهالات للفراخ، انا الحمد لله والشكر لله ما عنديش اسهالات ولا حاجة عند الفراخ، بس دي وصفة للي هو عايز يمسك معدة الفرخ معاه، او عنده اسهالات وعايز برضو يوقف الاسهال. يعني ديت ايه، زي وقاية كده. لو في اسهالات قدامك بتحطيه، ما فيش بتبقي تعملها ايه، يعني كل اسبوع مره كده، بحيث اللي تمسك بايه معده الفرخ معاك. ماشي. دي ايه، دي نشا يا حبيب قلب اهي. هنحطها على العلب بتاعنا كده اهو، زي ما انتم شايفين كده اهي. يعني قيمه 3 4 معالق كبار كده، وهنقلب كله كده اهو ببعضه. دي بسم الله ما شاء الله وصفه جميله جدا جدا، انا دايما بعملها للفراخ بتاعتي. اللي يفتكر معايا الفيديوهات اللي كنت بنزلها لكم على القناه، لو كان عندي مثلا اسهالات عند الفراخ بحط لهم، ما كانش بحط لهم زي وقايه كده. يعني كل اسبوع زي ما قلت لكم مره اهو. 4 معالق كبار. لو عندك مثلا دوم حوالي مثلا 3 كيلو علف او 4 كيلو هم، بتحط عليهم 3 4 معالق كبار نشا، وبتقوم مقلباهم كده. دي بسم الله ما شاء الله يا حبايب قلبي بيمسك معدة الفرخ معاكي. وزي وقاية برضه، يعني ما تستنيش مثلا لما الفرخ يتعب معاك او حاجة. دي وقاية برضه، كل اسبوع تعملها هنا ان شاء الله باذن الله. زي ما انتم شايفين عملتها معاكم اهي. هنحطها بقى ايه للفراخ بتاعتنا. انا كنت حاطه معلقتين تحت ومقلباهم، ودول ايه يجوا معلقتين برضو ايه فوق اهو برضو، بحيث ان العلف كله ايه يتقلب فيه النشا كده، والفرخ ياكل كده وايه، ومعدته تمسك ان شاء الله باذن الله. زي ما انتم شايفين معايا كده. زي ما انتم شايفين اهو، حطيته قدامهم. هنعمل لهم بقى ايه العلافات بتاعتهم اهو. زي ما انتم شايفين كده، انا لقيت العلافات كلها فاضيه، مفيش الا الكبيره دي اللي فيها ايه شويه صغيره منهم بقى العلافات دي كده. انا قلت لكم ده انا عاملاه زي وقايه. انا الحمد لله والشكر لله الفراخ بتاعتي حلوه، ما فيش فيها اي حاجه، بس دي وقايه اعملها ايه كل اسبوع. واللي بقى عنده مثلا اسهالات او حاجه عند الطيور بتاعته، يبقى يحطها مثلا كل يوم مره لمده 3 ايام ورا بعض. زي ما انا قلت لكم الوصفات اللي هنعملها كلها لمده ال 10 15 يوم اللي لسه متبقيين للفراخ بتاعتنا، هتبقى كلها من البيت، وصفات طبيعيه جميله ما تاثرش على الفرخ بتاعك، حتى لو ما فادتوش مش هتضر. بس باذن الله ان شاء الله. يعني دي كلها يعني وصفات انا مجرباها قبل كده، لان انتوا عارفين انا دايما على طول الفراخ البيضه كنت بنزل لكم على القناه الوصفات اللي بنعملها، فدي وصفات مجرباها انا عندي. بسم الله ما شاء الله بتفرق كتير مع الطيور بتاعتك. زي ما انتم شايفين كده يا حبيب قلبي. الميه مش هنحط لهم عليها حاجه النهارده، لا خل ولا اي حاجه اهو. زي ما انتم شايفين كده. حطهم برضو هنا في العلافه اللي هي ناقصه شويه. السقايات انا حيشاها من قدامهم عما ياكلوا كده ايه يفطروا من العلف ده. واقوم حاطه لهم بقى سقايه ميه، بحيث ان انا برضو ايه عايزه مثلا يعني ايه الوصفه تاخد مفعولها شويه قبل ما ايه ما احط لهم الميه. الجو النهارده هوا يا جماعه، يعني ايه الشمس طالعه وكله، بس الجو هوا مغيم كده، فربنا يسترها ان شاء الله باذن الله وما تشتيش يعني. زي ما انتم شايفين الفراخ بتاعتنا، انا كنت عارفاهم امبارح، يعني كنا مع بعض عارفين ومعطلهم بالليل او المغرب كده بعلفهم. انا يعتبر بعلفهم مرتين، مره الصبح ومره اخر النهار، فكنت مكتره العلف قدامهم. زي ما انتم شايفين شبعانين اهو. الفرخ بتاعك لما بيكون جعان بيبقى ملهوف على الاكل، ما لما بتكون انت مثلا مكتره قدامه علف او حاجه بيبقى بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين كامل كده. الشمس حلوه النهارده اهي جميله، بس الهواء ايه شويه هوا كده، يعني الهواء جامد شويه، ربنا يسترها ان شاء الله باذن الله النهارده. النهارده اليوم ال20 يا جماعه للفراخ، النهارده بقى لهم 20 يوم اهو.
الفراخ البلدي بسم الله ما شاء الله يعني ايه بتنطط حوالين الفراخ البلدي كده، بتشجعهم ان هم يقوموا ياكلوا يعني ويمشوا. الفرخ بتاعنا يبدأ تحويل بقى من يعني من يوم 25 30 كده، يبدأ الفرخ بتاعك بقى التحويل بقى، وإن شاء الله بإذن الله هنعمل له وصفات حلوة برضو تساعده في التحويل وفي زيادة الوزن إن شاء الله بإذن الله. بس أنا حبيت أعمل الوصفة دي النهاردة كده وقاية، يعني أنا ما استناش مثلا لما الطور بتاعتي مثلا لا قدر الله مثلا تتعب أو حاجة، لا أنا بعمل برضو في علاج بيبقى حلو، أو في وصفات بتبقى لازم تعمليها حتى لو الطور بتاعتك بسم الله ما شاء الله حلوة، بتعملها كوقاية كده. ان شاء الله باذن الله كلهم هنعمل لهم وصفه زي ما انا قلت لكم البيت، مش هنشتري حاجه ولا اي حاجه، كل الوصفات اللي هنعملها هتبقى من البيت لمده ال10 15 يوم ده هم. ربنا يسهل يا رب ان شاء الله باذن الله، لغايه ما ان شاء الله باذن الله نطلع احلى فرخ معانا ان شاء الله، اوزان واحجام ويعني بسم الله ما شاء الله حاجه تفرح كده. ربنا يسهل يا رب. ادي كانت الوصفه بتاعتي معاكم النهارده حبيب قلبي، يا رب تكون ايه الوصفات اللي انا بعملها يعني يكون بتستفادوا منها اي حاجه، وانا زي ما قلت لكم لو حتى ما فيش اعراض عندكم دي زي وقايه، دي زي وقايه بتعملها من البيت عندك بتفيد الطيور بتاعتك. زي البصل برضو امبارح بسم الله ما شاء الله برضو ساعه ما الفراخ كلوه، وميه البصل اللي انا نزلتها برضو حطيتها على الميه عندهم في السقايات، بسم الله ما شاء الله الفرخ تحس اللي هو بقى نشيط كده وحلو. ليه؟ لان دي يعتبر رد حيوي البصل برضو طول الشتاء. بسم الله ما شاء الله البصل ده حاجه جميله مضاد حيوي وجميل معاك. مش شرط زي ما انا قلت لك، مش شرط الطور بتاعتك تبقى تعبانه او فيها حاجه، لا دي وقايه ودي حاجه حلوه للطور بتاعتك. ربنا يسلم يا رب لنا ولكم ان شاء الله باذن الله، وتبقى دوره الخير علينا وعليكم كده يا رب ان شاء الله باذن الله. شوفي النايمه على العلف. انا خايف بقى ده هم بقى ايه اسيبهم معايا احطهم ساعه واسيبهم شويه بحيث برضو اللي انا املت لهم الثلاث علافات قدامهم اهو. نشوف بقى ايه حاجه كده نبقى نحطهم شويه فوقهم او نسيبهم لاخر النهار ان شاء الله باذن الله. بس زي ما انتم شايفين انا النشا قلبتها في العلف كله. فدي كان الروتين بتاعي معاكم النهارده حبايب قلبي، ودي كانت الوصفه بتاعتي معاكم النهارده. انتظروا مني ان شاء الله باذن الله كل يوم وصفه حلوه، وكل يوم معلومه بسيطه كده مش هتتعبي فيها، يعني معلومه او حاجه حلوه تفيد بتاعتك من ناحيه على ناحيه موجوده في كل بيت. ربنا يسلم لنا رب ان شاء الله باذن الله وما يخسرش حد. وده كان الروتين بتاعي معاكم النهارده، وده كان يومي معاكم النهارده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.